أزمة كارثية تواجهها صناعة الصلب الصينية. 75% من الشركات تعاني من خسائر فادحة وتواجه شبح الإفلاس بحسب تحليل لبلومبرج انتليجنس. قطاع الصلب الصيني الأكبر عالمياً يعاني من تداعيات أزمة العقارات والنمو الاقتصادي المتعثر. تقرير بلومبرج يتوقع موجة من عمليات الاندماج والاستحواذ، وهو ما سيدعم خطة الحكومة في أن تسيطر أكبر 5 شركات على 40% من السوق وأكبر 10 شركات على 60% منه بحلول عام 2025. وسط هذه الأزمة حذر رئيس أكبر شركة صلب صينية من أن الوضع أسوأ من الأزمات السابقة في 2008 و2015. فقط 5% من منتجي الصلب يحققون الأرباح حاليا بسبب انهيار الأسعار. فالأزمة العقارية في الصين توجه ضربات مؤلمة لقطاع الصلب، لكن المشكلة لا تقتصر على السوق المحلي فقط، بل أن صادرات الصلب الصينية تواجه قيودا متزايدة من الدول الأخرى وتعريفات جمركية باهظة بسبب الإغراق الصيني الذي يدمر الصناعة في كثير من دول العالم، مثل تشيلي الذي أغلق أكبر مصنع فيها بسبب الواردات الصينية. فهل تتسبب بكين في أزمة عالمية في قطاع الصلب؟